بسم الله الرحمن الرحيم ولما بلغ أشده وكذلك نجزي المحسنين وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين ولما وراودته التي هو في
الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والنجم والشجر يسجدان فيها فاكهة
والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما بسم الله الرحمن الرحيم أعطيناك الكوثر بسم فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر بسم الله الرحمن فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر بسم فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.